السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غنخدموا هذا الموديل ديال هاد الكسيوه. نتوما كيفاش كتجي هنايا الصدايف، نتوما فيها 4 صديفات ومن اللور ما فيهاش صدايف. ان شاء الله نخدم معكم patron ديالها كيفاش تتكون. نتوما كنسدو لها هنا من القدام هاد الصديفات والخلف هانتوما كيكون مسدود. المهم هذا هو الموديل ديال اليوم. من اللور كتكون هكا مسدودة الصايه، من القدام كتبقى مفتوحة. المهم هذا هو الموديل ديال اليوم. ان شاء الله اليوم غنخدموا معكم، نخدم معكم ال patron ديالو. كنتمنى من الشرح يكون واضح. نبداو على بركة الله. اول حاجة بالنسبة للمقاسات كيبقاو على حساب السن، يعني كل واحد على حساب السن اللي غياخذ ليه المقاسات ديالو. دابا هانتوما العرض ديال الكتاف غندير انا 15، غادي نهبط هنايا ب2 سنتيم، غندخل هنايا العرض ديال الكتاف ديال العنق ب5 سنتيم، يعني غندير la base ديال ال patron هادي. غنشوف هنايا القامة شحال عندي فيها. ندير 27 هنا غتكون عندي. الحزام عندي فيه 16 سنتيم. ونشدو هاد المسافة اللي عندنا من هنا لهنا نقسموها. هنا نديرو العرض ديال الصدر. العرض ديال الصدر حتى هو عندنا فيه 16 سنتيم. دابا نلاقيو هاد النقاط مع بعضياتهم، نديرو هنايا التركيز ديالنا، نقادو في العنق. هذا هو الخلف. دابا ندوزو نخدمو الامام. تقريبا نفس العبارات اللي غيكون عندنا ديال الخلف هما ديال الامام، غيكون الاختلاف غير في العنق. 15 5 نهبطو 2، نلاقيو هاد النقاط، نهبطو هنايا في الامام ب6 سنتيم. هنايا نفس الخطوط غنلاقيوهم، يعني نفس القامة. غنديرو 16 16، نلاقيو هاد النقاط، نصايبو التركيز ديال الامام يكون داخل شوية على التركيز ديال الخلف. المهم حنا هاد التركيز راه ما كيهمناش دابا في هاد ال patron اللي عندنا. اول حاجة كنشوفو العبار ديال هاد الباندا هادي فين بغيناها تكون بالنسبة للشخص. بغيناها البنية نديروها لها اما طالعه فحال هادي هكا، بغيتو ديروها هابطة. المهم انتم هادي نوريكم بشحال هابطة. هادي هابطة ب10 سنتيم، يعني كيبقى على حساب الاختيار. بغيتو هاد المسافة فحال هكا كتعبروها، بغيتو يعني على حساب تعرضوها هكا تكون عندكم شوية عريضة، وهاد المسافة اللي هنا في الجنب تكون صغيرة كتديروها. تيبقى هاد العبارات اللي عندنا هنايا على حساب الموديل اللي بغيتو، يعني ماشي ضروري خصكم تقيدوا بواحد العبارات. هانتوما عندنا الخلف راه هذه فيها تقريبا نفس الامام، نفس المسافة اللي عندنا هنايا ديال الامام بحالها بحال المسافة ديال الخلف. كاين اللي تيخلي المسافة ديال الخلف طالعه شوية وديال الامام كيزيد يهبطها هكا، وكاين اللي تيدير العكس. المهم كيبقى على حسب الموديل اللي عندنا. دابا هانتوما اول حاجة غناخذوا المسافة من هنا لهنا، يعني بشحال بغينا تهبط هذيك الباندا. كيف ما قلت لكم انا غنهبط ب 11 سنتيم هكا، ندير خط هنايا، يعني هنا القطعة فين غتكون عندنا. هبطنا ب 11 ياك. دابا من هنا لهنا غنشوفوا فين بغيناها. كيف ما قلت لكم واش بغيتوها تكون واسعة اولا مزيره. خلي فيها هنا 10 سنتيم، يعني 10 مع 10 هي 20. هاد 10 اللي درناها هنايا غنلاقيوها هنا هكا، وغنزيدو نوصلوها حتى للفوق حيت عندنا دوك السميطات اللي باقيين طالعين. من هنا كيبقى العرض اللي بغيتو ديال السميطه، نخليو فيها 4 سنتي وغنجيبوها لعند هاد الخط. هكا. دابا انتم نعاودوا لكم بستيلو اخر باش يبان لكم ال patron دابا جديد. دابا هذا هو ال patron. اللي عندنا هكا من هنا لهنا، هذيك السميطه اللي في الجنب هذه كتبقى حتى هي على حساب المسافة اللي بغيتو تخلفوها. بغيتو تجي طالعه شوية، ولكن من الاحسن تجي هكا شوية هابطة، كتجي زوينة. خليو فيها ما بين 4 حتى 5 سنتيم، خليو 5. هانتوما هادي غتفصل بوحدها وهادي هنايا بوحدها. بغيتو تقادو حتى الخلف حتى هي معاها تقادوها، يعني ملي تفصلوا في الثوب تحطوا الامام وتحطوا الخلف. بغيتو تقادو غير الامام كنكتفيو به. هانتوما الامام صاي نكمل لكم، راه باقي ما كملناش. بالنسبة للامام هانتوما كيف غتشوفوا معايا ما جيناش في الوسط نيشان. هانتوما هذا هو المنتصف، حنا رحنا كحزنا شوية من هنايا على المنتصف، ما جايش في الوسط، راه جاي كاحز. هذاك الشيء دابا هنايا في ال patron ديال الامام غادي نكحزو. غادي نكمل لكم ال patron، يعني بحال اللي انا نقطعو لكم كامل باش يجينا ساهل، وديك الساعة كنكملو فيه la barre. هانتوما هذا هو الامام غيكون عندنا بهذه الطريقة هكا مفتوح. دابا هذا هو la base ديال الامام. كيف ما قلت لكم راه عندنا كحز لهنا للجنب، يعني ال patron ديال الامام كنزيدو هكا لهنايا تقريبا تنجيوها مع العنق. فين كحزنا هنايا تقريبا حتى هي تنكحزو هنايا. تنشوفوا لو بغيتو تاكدوا من هذه المسافة اللي عندكم هنا، عندنا فيها 6 سنتيم، نزيدو حتى هنا ب 6 سنتيم. ها هي كيف ما قلت لكم تزيدو ب 6 سنتيم وكنهبطو. تأكدوا من 6 هنا تكون عندنا 6. واضح؟ دابا هادي نقطعوها هكا. دابا اللي كنا نديرو الامام والخلف بحال هذا الموديل اللي عندنا مقادين، غنعتمدو غير على هذا ال patron بلا ما نزيدو نديرو ال patron ديال الخلف، هذا هو اللي نعتمدو عليه. دابا هانتوما ملي غنبغيو نفصلو عندنا هذا هو الامام، غنحطوه في الثوب غيكون مفتوح من هنا من هاد الجهة. هانتوما هكا. دابا هاد الورقة تخيلوا معايا بحال اللي راه هي الثوب، نحطوه بحال هكا وغنفصلو. واضح؟ حنا هذا دابا الامام فصلناه، حيدوا ال patron غيتحط عندنا مداير بحال هكا هكا وهكا. فصلناهم جوج تيكونوا croisés بهاد الطريقة. هاد القطعة اللي كانت عندنا هنايا في الجنب هذه كنفصلوها مسدودة من هاد الجهة، يعني fermée من جهة واحدة. مثلا بحال هكا، كنطويو الثوب على زوج. قلت لكم كنطويو الثوب وكنحطوها. دائما تزيدوا الاضافات ديال الخياطه. بحال دابا هادي غتجيها لي مسدودة، نخلوها نيشان، نزيدو سنتيم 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 ديال الخياطه. هادي كنفصلوا منها 4، يعني جوج غيكون عندنا في هاد الجهة وجوج في هاد الجهة. راه كيتخيطوا مضوبلين، هانتوما مضوبله هاد القطعة، يعني هادي منها جوج، هي هادي بحال هكا تتكون. دابا دير عبار واحد اخر، هادي تتكون منها جوج من هنايا مسدودة من هنا وجوج من جهة اخرى، يعني هادي كنفصلوا منها 4. وهادي ديال الامام حتى هي كنفصلوا منها زوج جوج. هانتوما باش كتفصل وكتخيط عندنا تتكون فينيه. شتي دابا الامام هاد القطعة منها جوج تنفصلوها، وهاد القطعة منها جوج، هي هادي منها جوج، هادي منها جوج، وهذيك القطعة الصغيرة ديال الجنب كنفصلوا منها 4. دابا ندوزو للخلف. الخلف كيف ما قلت لكم، بغيت تصايبوا ال patron ديالو بوحديتو كتصايبوه، يعني كناخذو كنطراسيو حتى هو فين بغينا، يعني مثلا هنايا حتى هو 10 سنتيم، وكنهبطو كنطلعو هنايا ب5 سنتيم، وكنطلعو هنايا ونديرو هنا 4 ونهبطو، يعني كنفصلوها بوحديتها. وكتكون من هنايا كنبغيو نفصلوها كتكون من هنا مسدودة اللي كنقطعوها. بغيتو تعتمدوا غير على ال patron ديال الامام كتخدموا به حتى هو، كنشدوه هانتوما هذيك الزيادة اللي زدناها ملي كنبغيو نفصلوا ال patron ديال الخلف، الثوب ديال الخلف كنطويو هذيك الزيادة اللي حيدناها. هانتوما راه هي هذه كتجيكم نفس العبار. بغيتو تزيدو تصايبوها، بغيتو غير هذه ديال الامام كتكون عندنا فيها هاد الزيادة هكا زايدة باش تجينا بحال croisé. الخلف كتكون عندنا مسدودة، كنقصوا هاد الزيادة. ملي كنبغيو نفصلوا الخلف كنحطوها كيف ما قلت لكم هكا، وكتكون مسدودة من هنا، من هاد البلاصة مسدودة، وكنفصلوا منها حتى هي زوج. دائما انا دابا ما كنديرش اضافات ديال الخياطة حيت عندي غير في ال patron. نتوما تبغوا ديروا الثوب ضروري من الاضافات ديال الخياطة، واحد سنتيم سنتيم ديال الخياطة. هانتوما دابا غير ال patron ديال الامام طويناه وفصلنا به الخلف. قلت لكم هادشي كيكون مسدود، ملي كنحلوه كيعطينا بحال هكا. هذا هو الخلف، وكيكونوا لاصقين فيه دوك الباندات اللي درناهم من ديال الجناب، وحده من هاد الجهة وحده من هاد الجهة. وهاد الباندا هي اللي كتكون لاقيه مع الامام بيناتهم هكا، وهادو كيتلاقاو من الفوق مع بعضياتهم. والصايه بالنسبة للصايه كناخذوا هاد المسافة اللي عندنا هنايا دايرة كاملة، وكنزيدوا عليها تقريبا كندوبلوها باش كتعطينا ال pli، وصافي كتكون عندنا غير قطعه واحدة وكتجمعوها هنايا بال pli، وفي الاسفل ديالها كنديروا لها l'ourlet. هانتوما الخلف كيف ما قلت لكم حتى الخلف كنفصلوه جوج ديال القطع كيكون عندنا مدوبل باش كيجينا مفيني. وملي كنخيطوا الامام هذه كنجمعوها من هنا وكندخلوا وسطها، هذه كندخلوها وسطها وكندوزو عليها الخياطة، كتكون باقا من هنا عندنا محلولة، كنحلوها من هنا وندوزو عليها الخياطة. ونفس الشيء في الخلف، وكنلاقيوهم من هنا من الداخل مع بعضياتهم، وكنجمعوهم مع الصايه ونفينيوهم بالسورجي. وكنتمنى من هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وخليو لي هذا الموديل كيفاش جاكم في التعاليق. والى فيديو قادم باذن الله، مع السلامة.